السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعالوا اتفضلوا معانا الملوخية الخضراء اللي هي ازاي تعمليها وتربي عرق معاكي. والسر الملوخية الخضراء هي الطشة. وتعالوا وشوفي معايا ملوخيتنا في الخلاط، كانت احلى ملوخية. يعني تعمليها من غير مخرطة، من غير كبة، مع كيش مش متوفر معاكي، مش متاح، حاجة بايظة عندك، تعالي على شفشق الخلاط اعملي احلى ملوخية. معانا كانت شوية شوربة كده حلوين، ومعانا شوية الملوخية الحلوين دول. عملنا ايه؟ غسلناهم الاول كويس ونشفناهم، وبعد ما نشفناهم جبناهم كده زي ما انتوا شايفين الورق بتاعهم. وبعد كده رحنا حطينا عليهم شوية شوربة. شايفين شوية الشوربة دول؟ يعني شوربة مش كتير، يا دوب الخلاط يلف بيهم. هنضربهم على شفشق الخلاط كده بسرعة، وناجي نشوف هنعمل ايه تاني. يعني لو مش متوفر معاك الشوربة، حطي مكعبين مرقة دجاج على شوية مية. ادي كده الملوخية بتاعتي اتفرمت في ثواني، يعني فامضة عين تعملي ملوخية. يعني ممكن تعملي كمية كبيرة في أقل من 10 دقايق. تضربيهم بس على الخلاط، ولا كب ولا أي حاجة. تعالوا نشوف كده الشوربة بتاعتنا غليت. بعد ما غليت نزلت عليها بالملوخية بتاعتي. كده ادي الملوخية. بعد ما هتغلي شوية هتربي عرق معاكي، وهتتقل معاكي وتبقى زي العسل. شايفين؟ انا بوريكم القوام بتاع الخرطة بتاعت شفشق الخلاط، يعني اتخرطت. يعني بصوا دايبة دوب، يعني مش هتلقي فيها ورقة ورقة. لا والله احلى من الكبة واحلى من المخرطة. فعلا جربي ملوخية الخلاط وانت فعلا هتستسهليها وتنجز معاكي بسرعة. ولو انت كسلانة ومكسلة من خرط الملوخية، حطيها في شفشق الخلاط واتكلي على الله وادعيلي بعد كده. يعني ضربتين، يا دوب ضربتين كده وتنعميهم وخلاص. معانا كده شوية الشوربة الحلوين، مع كيس شوية شوربة، حط شوية مية ومكعبين مرق الدجاج وخليهم كده. حطينا معلقة السمنة، وجبنا حتة اللية دي بتفرق يا جماعة في الطشة بتاعت الملوخية، بتخليها بتروح لحتة تانية فعلا. يعني جربي معايا الوصفة دي وانت مش هتبطلي تعمليها فعلا. هتحسي انك كل يوم عايزة تاكلي ملوخية. تعالي كده نشوف. كده هسيح الدهنة بتاعتي او اللية زي ما انتوا بتسموها براحتكم. في اي بلد او في اي مكان احنا بنسميها اللية العادية، بنسيحها كده. كانت متجمدة معايا في الفريزر، فهديت عليها النار عشان ما تتحرقش معايا بمعلقة السمنة. الله، كمان لو معلقة سمنة بلدي على اللية هتوديلك الملوخية لحتة تانية خالص. هتخليها لك تحفة تحفة تحفة. ومعايا كده ايه؟ توم فرماه، وهنزل عليها بايه؟ بالسمنة واللية دي، وهظبط الملح بتاعي وشوية فلفل أسود كده. ونرش على الطشة بتاعتنا الجميلة دي. واستني بعد ما تتحمر خالص، هننزل عليها بمكون سحر جميل، هيفرق معاكي في الطعم وهيوديلك الملوخية. يعني ايه؟ هتخليها ريحتها تقلب معاكي الشقة بتاعتك. لا، مش هي الشقة بس، هتقلب معاكي العمارة كلها. كده خلصنا الملوخية بتاعتي اتحمرت. الملوخية بتاعتي قصدي استوت. والثوم بتاعي اتحمر. تعالوا نشوف المكون الجميل بتاعنا اللي بيفرق في الطعم وبيديها نكهة جميلة وريحة. وفعلا طعم الملوخية ما بيحلاش غير بيها. حطينا كده ايه؟ نص معلقة من الكزبرة الناشفة المطحونة. نص المعلقة دي بتديكي ريحة جميلة جدا جدا على الملح والفلفل والثوم. وطبعا البهاريز بتاعتنا اللي هي ايه؟ اللي هي مع السمنة. صراحة يعني تحفة تحفة تحفة. جربيها ومش هتبطلي تعمليها فعلا ومش هتندمي. خلصت معايا الفيديو؟ يا ريت ما تبخليش عليا كده باللايك والشير للقناة، وكومنتاتكم بتفرحني وبتعجبني. انا يعني شهقت كده. شهقت الملوخية، لأن يعني فعلا جميلة وتحفة فعلا. أنا مش عايزاكم يعني بص كده المنظر بيوحي إن هي إيه؟ تحفة. يا ريت تقومي بسرعة بعد الفيديو وتجربيها وتعملي أحلى ملوخية خضراء من إيدك يا ست الكل. وأنا عارفة إنكم انتوا الملوخية دي مش جديدة، بس كل واحد وتكات. يمكن في حاجة عملتها انت غايبة عنك، ضيفيها
وجربي ومش هتندمي. خلصنا كده ملوخيتنا الجميلة في 5 دقايق عملناها، وفي سرعة يعني في سرعة البرق خلصنا الملوخية، ويعني عملنا أحلى ملوخية خضراء. يا ريت ما يعني ما تنسوناش باللايك وشير القناة، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.